ما اسم هذا المكان؟ هذه مكتبة رزارامبور. لماذا سمي هذا المبنى باسم المكتبة؟ لأن هذه تحتوي على مجموعة من الكتب الرائعة. ستفاجأ عندما تعلم. ما هو ذلك؟ في هذه المكتبة نسخة من القرآن الكريم كتبه حضرت علي رضي الله تعالى عنه. إن هذه معلومات رائعة جدا. هل يمكننا الدخول ورؤية ذلك؟ نعم، هو مفتوح للجميع.